ويا مولانا ويا سيدنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك ولا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت
مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، صل على نبينا محمد ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها ولا يسرتها، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، ونسألك الفوز بالجنة، ونسألك الفوز بالجنة، ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار، والنجاة من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك أنك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم، أنت الملك القدوس السلام المؤمن، أنت المهيمن العزيز الجبار المتكبر. اللهم أنت الخالق البارئ المصور، لك الأسماء الحسنى وصفاتك العلى. نسألك أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا من النار. اللهم اعتق
القدر كما بلغتنا شهر رمضان يا رحيم يا رحمن يا رب رمضان اللهم بلغنا ليلة القدر كما بلغتنا شهر رمضان اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحم على أحوالنا ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة هيلتنا وحناننا على الناس يا رب العالمين يا رب المجاهدين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم أعز الجهاد والمجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان اللهم انصرهم في كشمير اللهم انصرهم في كشمير اللهم انصرهم في فلسطين اللهم انصرهم واحفظهم وثبت أقدامهم وسدد رميهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا وأثابهم فتحا مبينا يا ناصر المسلمين يا ناصر المسلمين يا رب العالمين اللهم انج إخواننا المسجونين من سجن الهندوس اللهم انج إخواننا المسجونين من سجن الهندوس اللهم انج إخواننا المسجونين من سجن الهندوس اللهم احفظ أمير المجاهدين اللهم احفظ أمير المجاهدين اللهم آمنا في وطننا اللهم آمنا في وطننا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم افتح لنا أبواب الجنة في هذه الليلة الشريفة اللهم افتح لنا أبواب الجنة في هذه الليلة الشريفة اللهم تقبل منا اللهم تقبل منا صيامنا ربنا تقبل منا صيامنا ربنا تقبل منا قيامنا ربنا تقبل منا دعاءنا ربنا تقبل منا دعاءنا
نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وشاكرا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين